قمة قلعة غورغيس من بين أجمل القمم اللي كاينة في مدينة تطوان، واللي كتنتمي لسلسلة جبال غورغيس كيبلغ ارتفاع ديالها حوالي 931 متر عن سطح البحر. انطلاقا هذه القمة هذه كتبدا من بوعنان مرورا بالغابة ديال بوعنان اللي فيها مناظر خلابة ومزيونة بزاف. المسار لهذه الرحلة هذه نقدروا نصنفوه من السهل إلى المتوسط. ملي كنوصلوا للقمة كنقدروا نشوفوا مدينة تطوان من جميع المداخل ديالها، وكذلك كنشوفوا مارتين، مضيق، فنيدق، سبتة، وكذلك حتى جبال إسبانيا. القمة ديال الجبل كنجبروا واحد التكنة عسكرية اولا كيف ما كنقولوا لها حنايا قاشلة، اللي تبنات في عهد الاستعمار الإسباني واللي كان كيراقب منا المداخل البرية والبحرية وكذلك حركة الجيوش في مدينة تطوان. في الأخير كنصح الجميع بزيارة هذه القمة الرائعة اللي فيها واحد الإطلالة بانورامية على مدينة تطوان، وكذلك كنوصي بالحفاظ على النظافة ديال المكان وعدم رمي الأزبال فيها.